السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فاليوم ان شاء الله غادي نحاول نشرح لكم الموقع ديال شيك بوينت وكيفاش انكم تقدروا تجمعوا اكثر من 1000 ديال 1000 درهم وتقدروا ديروا commande، يعني وتشريو من الموقع. فالموقع شبيه بعلي اكسبريس، فيه بزاف ديال المنتوجات، غتقدروا تلقاو فيها بزاف ديال المنتوجات الخاصة بالنساء والاطفال وال électronique. المهم كتمشيو لبلاي ستور، غادي نشوفوا هادشي كامل، خليكم معايا. غادي نحاولوا نتيليشارجيو التطبيق من بلاي ستور. فمن بعد التطبيق هذا كيعطيك جوج ديال اللفات، تيعطيك واحد العجلة كدور دوك اللفات، يعطيك مثلا 200 نقطة، كل لفه كتساوي 100 نقطة. كدير جوج ديال اللفات تقدر تجيب 160 درهم، تقدر كل لفه تقدر تجيب 160، تقدر تجيب 170، تقدر تجيب على حسب الحظ ديالك. من بعد ما كدير جوج ديال اللفات كتنتظر واحد اليومين ولا على حسب باش يعطيوك دير عاوتاني جوج لفات اخرين. ولكن تقدر يعني تروج الرابط او ال code promo ديالك، وكل واحد كتدخلو كتاخذ عليه 15 نقطة، وملي كتجمع 100 نقطة كيمكن لك دير واحد اللفة. كما كتشاهدوا هذا هو التطبيق، كتدخلوا عليه. كما كتشوفوا هادو هما المنتوجات اللي كاينين فيه، كاينين منتوجات زوينة بزاف. كتجيو لهاد compte وكديروا s'inscrire، هنا كدير الرقم الهاتف ديالك، مثلا عندك 06 كدير 6 مباشرة بلا ما دير داك الصفر، عندك 07 كدير 7 مباشرة وكتكمل الرقم ديالك. اما كدير envoyer واتساب، كيصيفطوا لك واحد الكود في الواتساب ديالك باش دير تاكيد ديال الدخول ديالك، تاكيد الحساب، ولا كيصيفطوا لك في SMS. المهم من بعد ما كدير النمرة دير envoyer واتساب، الا طلعوا لك SMS دير SMS. فمن بعد كتاكد الحساب ديالك. انا غادي ندخل بالحساب ديالي. كما كتشوفوا هذا هو الحساب. اول حاجة غادي تمشيو على هذا البحث catégorie وغادي تكتبوا هذا الكود هذا، ال code promo، باش يطلعوا لكم ديك العجلة مباشرة. غديروا TT 3 MR باش يطلعوا لك ديك العجلة مباشرة بلا ما المهم تقدر دير شي كود ديال برومو ديال شي واحد، شي صديق ديالك، ولا اي code promo بغيتي دير كديرو. المهم هذا هو ال code promo ديالي عفوا. كما كتشوفوا ملي كتدخلوا، انا كما كتشوفوا هاد الاشخاص هادو تسجلوا بداك ال code promo ديالي. المهم انت كيقولوا، المهم هذه هي العجلة اللي كتشوفوا معنا، هذيك jouer. ملي كتدخل اول مرة كيعطوك جوج ديال اللفات، كتضغط على jouer وكيبقى الدور دور، وفين ما جات كتربحها. بطبيعة الحال انا دورتهم، يعني ما يمكنليش ندورهم دابا، خصني تنجمع شوية ديال الحالات وغادي نعاود ندور. كما كتشوفوا هنا دوك النقاط اللي كتجمع، كل واحد كيدخل بال code promo ديالك كتحسب لك 15 نقطه، وملي كتوصل تقريبا 100 نقطة كدير دوره. يعني الا قدرتي تجمع سبعة الاشخاص تدير لفه في واحد، المهم على حسب الوقت فاش جمعتيهم. فتقريبا انا حاليا جامع في التطبيق واحد 300 ولا 400 ديال الدراهم، تقريبا 400 ديال الدراهم ولا. المهم هادشي كامل. المهم كما كتشوفوا هنا، ملي كتبغيو تشاركوا داك ال code promo ديالكم مع الاصدقاء ديالكم باش تحسب لكم احاله، كما كتشوفوا هذا الكود ديالي TTMR، فانتم غادي تلقاو الكود ديالكم هنا وغادي تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. اي واحد بغى يخدم بالتطبيق ويقدر يدير به commande. ف اللي خلاني نشارك معكم هذا التطبيق هو كاينين بزاف ديال الدراري اللي يقدروا انهم يديروا commande يعني ب 0 درهم فقط، كيقطعوا لك واحد الدرهم من الحساب ديالك. هادشي كامل غنشوفوه في الجزء الثاني. الا لقيت واحد التفاعل على هذا الفيديو وكان واحد الاهتمام غادي نوريكم كيفاش دوك الفلوس اللي جمعتو تقدروا ديروا بهم commande. يعني اي واحد يقدر يجمع، كاين اللي يجمع 1000 درهم، كاين اللي يجمع 400 درهم على الاقل، كاين اللي يجمع 300 الفوق. المهم على حسب الخدمة ديالك والمشاركة ديال داك ال code promo ديالك.